اليوم اشتريت خيار ابو الشيشية وراح اسوي مرقة خيار، بس لازم اروح للمحل على مود ارجع. بس خطيه ذاك الولد ما انطي اكل. اي زنوبة راحت للمحل وانا شو اسوي؟ كض الشيشية واكل من عند الخيار، هذا ما اخليك جوعانة وانا شبعان. سهلة. انا والله غبية، المن رحت للمحل لو ما راح. هو الخيار وينه؟ هذا جبته دا اسوي مرقة، يمكن سنفر باقي، خلنا اروح اشوفه. والله خطية تدور علي. زنوبة اشترتي. اخذك ان شاء الله. ليش تاخذه؟ ليش كلته كله؟ ولا كان جوعانة ما لي شغل، تعطيني فلوس لو تشتري لي. يلا اعطيني يلا، ما طقيتك، لا صح كلوتي ما طقيتك. اخ طقيني على مود الخيار، ولا كان اخوك ما صرفت عليه ما اشتري لك، بس ما انطيك اياه ولا انطيك فلوس ولا اشتري لك. طقيني تعال.